معكم حلقة جديدة من مهند جيمنج. دلوقتي هنلعب لعبة بوكسات. قلت اعمل عنها فيديو علشان كانت غريبة كده بعض الشيء وهكذا. فقبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوناش باللايك وسبسكرايب عشان للأسف اولا عشان ما فيش نطة يا نهار اسود. طبعا يا شباب في جزء تاني كده اكتشفته فهعملها لكم اللي هنركبها. شايفين بتاع الحمرا ديت ده الجزء التاني، بس انا هركب ديت الاول عشان كل مرة كده وليه جزء. فخلينا يلا نركب. ايه ده ولا بلايرز؟ يعني لما اتكلم تجيلي انت بسم الله ما شاء الله تركبوا في ساعتها. لا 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 ده كده ممتاز. انت يا حاج حاجة هو الواحد شفتي. طب والله انت حابة اهزر كده شوية. انا بحب اركب هنا وزي انتوا شايفين عاملين احنا تربورت واسمها ذات شيب اللي عايزين ينزلوها. ودي بيقول لنا لودينج اللي هو التحميل. بي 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 يابا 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 يابا. بس كاتبين قدامي بحب انا استهبل شويه. وده طبعا بيقول لي لودينج بليز ويت. ماشي بس احنا هنعمل ايه متى؟ ويتنج فور بلايرز. حتى انت كمان يا كابتن. شايفيني كابتن ماشي فين؟ عندك مانع؟ يلا عشان هنسوق. متعرفش انت مين. ماشي وبعد كده ايه؟ ثانكس يو كابتن. يبي ثانكس يو كابتن كابتن كابتن. انا بقى كده استنى شوية. دي حاجة اعمل جلتش فيها سندوتشات. انا بدوس عليه يا عيني. ايوه لا مش عايزة اشوف شكلي اكتر. اوكي I'm going to show you. ماشي اخيرا نقدر نتحرك. نشوف ده كابتن. انتوا بتتبعوني مش الكابتن. ايه ده؟ احنا هنخش فين؟ 1 ولا 2 ولا 3؟ هتلعب هنا لو 1 بس مش متأكد. هستناهم من هنا. ماشي باباك تديلهم فرصة. اوه ماي جاد على الأوضة. شفتوا تصميمه جاي. يا حاج انت ولا كلمني. انت مش عندي بتكلم مين؟ يروح فين؟ كلمني يا عم. ما يكقد عايزة تتحرك يا اخويا. This is your room. مش عارفين بيقولك الصداع حلوة والهدايا ليه في بي بي بي. ايه ده انا اللي بادئ. خلونا نمشي خلونا نمشي خلونا نمشي. ونخش هنا هنا اتخبي هنا. يا الدنيا دي ده
ده حلو. برج الكوبايات، ده برج الكوبايات. شايفيني انا بنور زي البرق ازاي؟ هلف حوالين السجاد. هنشوف دي بتؤدي لفين. خلينا كده عيننا دي كده تفعل نفسها اهو. انا كده بضحك فهنشوف ايه ده. بالذمة شفت كل الجمال ده؟ تنفع لنا 10 اطفال ولا كبار الكرسي. انا بدأت ماليش دعوة. زي ما انتوا شايفين الفخامة لكم. انا هقعد على برج الكوبايات يا فندم. انا عايز اقعد. طب ليه كده ما بتقعدنيش بعد ايه؟ لما انا عايز اعلق ايه؟ ده بيعمل عصاير. انتوا عارفين يعني مش عارفين لسه هقولكم انا بحب عصير ايه ولونه ايه كمان. بحب العصير اللي لونه احمر. يا ترى ليه؟ عشان بيبقى بقى بالفراولة. اخد الله احمر. اهدى اللي بيشربوه بينقصوا السهم. لا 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 انت كنت ده كان مش عارفة ده حبيبي. انت ايه رأيكم؟ بس كده مش يوم اصلا. ايه ده؟ اقسم بالله انا يعني كده حوالي على الاقل في السنة. واحنا متجهين فين؟ والبتاع ده وقولي لكم مثلث البرمودا. مثلث البرمودا بيكون في المحيطات وهكذا. المثلث البرمودا متشكل بقى على شكله مش عارف ايه. خايفكم مثلث البرمودا هيوها. بس الحمد لله هلت تمام. الحمد لله شفت على الاقل خلاص من الموت ده. بهزر يعني كده. عارفين اللي يدور الغلط. بهزر. انت مالك منور ضوء كده ليه يا ابني؟ ده احنا نعلقك في الجنفة ولا اسمها ايه؟ الكنفة اسمها الجنفة علشان تديله كده ضوء. بسم الله. زي بس لونه ابيض. انا ده هتوجع عيوني هتوجع. ايه ده ولا ما انت عارف يا عم؟ ايه ده طيب خلينا ننام. خلونا ننام. هذا بقى من امتى انت جيت؟ فضت. Hey, their time to wake up. يعني انتوا كنتوا مستنينا طويلة اللي كانت تصحى. واتس اسمها ايه؟ اي حاجة فول مين؟ فولو مابك يا اخي. بهزر. لا لو الواحد ما يجي دعوة انا لا. ايه ده؟ عشان كده يا جماعة معلش افتكرت انا لوحدي رغم ان احنا 3. خلونا نخش هنا. وانت امتى هتمشي يا اخويا؟ انت كنت هنا انت بتعمل ايه؟ ايه المكان الغريب ده؟ غريب قصدي. هجرب اخش كده اشوف فيه ايه. واتسور اسمه اي حاجة يا عبوتي. ايه الناس المقتولة دي؟ قدام شكلنا على شكل عنكبوت. انا اتخضيت بس مش قوي يعني. بس مش قوي. مرحبا هنا. انت ليه رحت هنا يا كابتن يا حبيبي؟ لما في اغنية رعب يبقى في حاجة هتحصل له ولا حاجة. شفت بيقول كابتن ما بيردش عليه ولا هيرد. يعني
كابتن كابتن، انا خايف اجيلك بصراحة يا عم. حاجة حصلت لك انت؟ اعوذ بالله، قلت لكم ان انا حقيقي لازم اهرب. الف سلامة عليك. سلامة بتتحركش بقى ان شاء الله، بعدين تتحرك. ايوه كده، خليه يلا يبعد. الله، ده انا في امان. اللي حصل للواد ايه؟ ده مات يا عيني. الله يرحمه. ادعوا بقى بالشفاء يعني الف سلام عليه. ماشي، شو لنا ده الايه؟ نخش. انا غشيت وفي ايه؟ غشيت يا حاج. ايه ده؟ احنا رحنا في مكان غريب عجيب، ولو رحنا المية سامح هنقص. خلونا نشوف. الله، ما بينقص. طب كويس. يا نهار اسود على المركب. يا نهار اسود. انا هنا اقدر اجيله ولا لا؟ بتهنك خلونا نلف وارجع تاني. متقولناش ان احنا لازم ندور، بس بيقول لنا ندور. بس على الاقل لقيت كده واحده. الله، والتانية اهي. انت هنوصل بتاعها طويل جدا يا حاج. زد ده انت نايم بقى. ماشي، وبعد كده ايه؟ ايه يعني ايه؟ The chip created by just ايه يا عم كل ده؟ ماشي، وايه تاني؟ ماشي، ما كفايه 2015. يا ريتنا كنا هنا. اللهم انا جاي من نطق اسم 2015. ايه الغباء ده؟
الحماسية دي؟ يا عم افتكرت حاجة مثيرة. يعني بس بصراحة ماب جامدة جدا وخرافية. هبنزل لكم الجزء التاني المرة الجاية. بصراحة أول مرة أشوفها كانت تحفة جدا جدا جدا. لا كان هيلسي أحمر. لا لو ضربت فيا كنت هروح فيها. يعني مش قادر أقول لكم إيه. بفضل تشجيعكم وبثم اللايكات بتاعتكم والسبسكرايبات بتاعتكم قدرنا نخلص الماب. هنزلها لكم الجزء التاني. فلو عجبك الفيديو ما تنسوناش باللايك وسبسكرايب. ولو عايزين حلقة تانية او جزء تاني من المركب الاحمر هنزلها لكم. اشوفكم المرة الجاية على الجيمنج. ويلا مع السلامة.